هكذا شمسي. هاكا نسيي مع الضوء، normalement هاكا راهي بان غاية. صبرت تشوفيها غاية. Coucou les filles، coucou mes bébés d'amour، coucou mes bébés d'amour. سكت. Coucou البنات، coucou حبوباتي. هيا نشوفو شكون اللي طلع معايا دروك. هيا البنات طلعوا لنا ال live، بغانا نقصرو شوية. اللي راهي دايرة كاش مسمن ولا كاش بغرير، يبانو حنت يديهم دروك، تشوفوا يتقهواو معانا. السلام عليكم. بيدا سب، عليكم الف سلام. يلا البنات، السلام الحلوة. شكرا المتوكله على الله، شكرا بحر النسيان على الورده، شكرا حبوباتي. يلا البنات بارطاجونا le live. اليوم جيتكم بطله خفيفة، الله يعني مساء الانوار، مساء الانوار، مساء النور على الناس الزينات، الناس الزينات. يلا البنات اليوم جيت نتقهوى معاكم الا تسمحوا لي. الا خصنا قهوة. السلام الزينة، وعليكم الف سلام حبوبتي. هيا البنات طلعوا لي live. مساكي عسل، انتم العسل حبوباتي. سلام اسماء، واش راكي عروسه البحر؟ الحمد لله راني غاية لاباس بوجودكم، كي تكونوا معايا نكون كاع غاية لاباس. سلام اسماء والزين ما شاء الله. شكرا سنة ولدي، شكرا حبيبتي. يلا البنات اليوم جيتكم خفيفة، يعني نوري لكم les modèles اللي باقيين، les modèles اللي بقاو لي quelques modèles. ما بغيتش ندير لكم des photos، بغيت ندير لكم un live شباب خفيف نكسروا حنا وانتوما. نوري لكم les modèles كاع اللي كاينين، كاع اللي شراهم باقيين لي. شوفوا لي هذا الموديل تاع le pyjama، هذا شباب بزاف. انا ديت حبه راني لابستها au même temps، بغيت نوريها لكم، نبدا لكم بها live، نقول لكم راهم باقيين لي حبيبات. كيف حالك اسماء؟ الحمد لله. مريم رواحي تشربي قهوة بالخنجلان والعشويه. انا شريت عليك وهدرت معاك في الفايبر، تتفكريني عروسه البحر، زيدي فكريني. شراو عليا بزاف وهضروا معايا بزاف. مرحبا بك حبيبتي على كل حال. يلا البنات، يلا البنات وين راكم؟ راه 158 ما شاء الله. بالك يكونوا لاهين مع قهوتهم، يقعدوا راسهم، ما يكونوش لاهين لنا في ال signal. سلسلتك شابه، مين شريتيها؟ شريتها هذه تحب ماشي plaqué، هذا جاي parure شيرات يعني المنقوش. سلسلة هذه normalement هذا ال parure يجي عندي ال médaillon تاعه يجي وحده، بصح انا درت له هذه السلسلة. شيت بدعية بيامك، مرحبا بك، الله يبارك راكي شابه، شكرا بوجودكم. يلا البنات صحة طلعونا ال live، زهونا اليوم العشوه تاعنا. حقي والله الله مع حلفني في مع حل تشربي اتاي بالمنتيك. نشرب انا نبغي الاتاي، انا خاطيني قهوة بصح نشرب اتاي. شي تشوفوا لي هذا البيجاما، هذه البيجاما متوفرة بالالوان وفيها des modèles. شوفوا اللون تاعها كي جاي. غادي نوريكم des modèles خفاف. شوفوا هذا الموديل الثاني، ثاني شباب يجي كيف هالشيرات. شوفوا هذه في البربري، شوفوا كي تجي. هادو راهم باقي لي حبيبات الشيرات، هادو راهم باقي لي حبيبات شابه بزاف الشيرات. هذه متوفرة في لونين، هذا اللون وهذا اللون ال marron. سلام، عندك بدعيات la taille كبيرة؟ Oui عندي بدعيات la taille كبيرة، بصح في ال qualité الشابة، في ال qualité الواعره، في ال qualité الحرة يعني. كيفاش نفهمكم، la qualité هي اللي تهدر وحدها. يلا البنات وين راكم؟ غادي نلبس لكم موديل اخر من الموديلات او نرجع، ما تروحوش بعيدة les filles، ديروا فنجان حداكم. الله يبارك عليك، خموسه عليك، شكرا حبيبتي. ديروا الكافي حداكم وقعدوا معايا. ربي يكون ان شاء الله، ربي ان شاء الله. ماشي ساهله، ماشي ساهله، ماشي ساهله. راني عاود وليت لكم، ان شاء الله ما نكونش مطولة عليكم. شوفوا لي هذا الموديل اللي فيه، هذا الموديل شباب بزاف اللي دار ضجه. خدمته tellement عجبهم les clientes تاوعي، عاود وفرتها لهم وباقي لي حبيبات. انا كي نوفر حاجة des fois يدوها les clientes قبل ما نحطها في ال live. متوفر بالوان، يعني كاين des couleurs اللي باقيين فيها quelques tailles. الله يبارك فيك حبيبتي. شوفوا لي هذا الموديل، هذا يجي معمر في الظهر، شوفوا التعمار تاعه. هذا متوفر في ال vert وال noir وال bleu. يلا البنات وين راكم؟ كاين بدعية تاع عرايس وريلي حنبوك. oui حبيبتي جيجي كاين. مساء السعادة، مساء الورد، مساء الحب. شكرا شكرا فاتح شكرا. السلام، راكي طبطب. شحال البيجاما ام مرام؟ البيجاما ديري لي capture وبعتيها لي في الخاص حبيبتي ونجاوبك. شوفوا هذا اللون الثاني، شوفوا هذا ال bleu شباب رائع بزاف. هذا ال bleu في الحق تمشى لي غاية. شوفوا كي شباب، شوفوا الظهر تاعه كي يجي معمر. هذا تلبسوه عيد، مناسبة، اي مناسبة يوالم. وال noir تاعه bien sûr noir، le noir تاعه شوفوا كي جاي. وال vert اللي راني لابساته le noir tellement شباب، يكون حاضر كاع في les modèles كما راكم تعرفوا. شوفوا les manches تاعه كي جايين فينا معمرين محجرين، بدعية taille كبيرة. انا جديدة، مرحبا بك السومه، مرحبا بك حبيبتي. هذا يحبس حتى ل 50. راكي دايرة كلش يجيك شباب وحلوه بزاف. شكرا شكرا. كما راكم تشوفوا يلا البنات بارطاجوا لي ال live، ما تخلوش le live فيه هوات، خلونا شوية نفوتوا عشوه شابه. شيرات اللي بغات الموديل دير لي capture ونبعث لها ال prix في الخاص. يلا البنات انا من تونس، مرحبا بك. اين الرقم؟ رقم numéro téléphone 07 74 21 41 11 07 93 11 20 30. عندي les deux numéros راهم متوفرين حاليا. numéro téléphone 07 93 11 20 30 وال numéro 07 07 74 21 41 11. les filles اللي بغات الموديل دير لي capture في الفايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. نقول لكم الميسنجر سمحوا لي ما كنتش المرة اللي فاتت الرد على الرسائل لخاطرش الميسنجر كان مبلوكي. ديري commande في الميسنجر. oui حبيبتي وري لي بيجامه حنبوك، نحبك ونموت عليك. شكرا روعه، ربي يخليكم. المهم les filles غادي نلبس لكم موديل اخر. البيجامات راني كنت لابستها، غادي كي كمل ال live تدخلي وتشوفيه، ولا اخر live غادي نوري لكم واحد موديل الزوج نوريه لكم. بصح خير من هذيك داك النهار هكا زعما فوتتها لي مالك ومسوش كيما سيسي، ماشي ما نتعاملوش بيه. ان شاء الله. واي تشوفي لا ما كاينش شكون كامل 4 معليش صايمه ماني مخلطه ما حتى حاجة، ولا خبريني ولا خليني message. واه ان شاء الله. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل الرائع. هذا راه باقي لي حبيبات، هذه quelle taille؟ واه ما باقيش بشرى، باقي زوج حبات. هذا الموديل راه متوفر، بقاولي زوج حبات لي فيه. الله يبارك، سلعة شابة عندك ما شاء الله. شكرا حبيبتي، شكرا شكرا عميراتي. سلام، سلعة دائما في القمة، بالتوفيق ان شاء الله، ربي يرزقك. شكرا حبيبتي كأش فوزية، ربي يخليك، انت جميلة. شكرا صح اختي، الله يحفظك. شكرا حبيبتي. وكما قلت لك حبيبتي غادي نلبس لك le modèle وتشوفي، قعدي في ال live دوك نعاود نلبسها على خاطرك حبيبتي. جيجي جيجي جنات، واو دائما top. اسماء شكرا. ريماس ريماس، روعه روعه، شابه بزاف، سلعه vrai. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل شباب، تمشالي حلوه. شوفوا كي تجي تلبسيها عيد، مناسبه، سهره، خرجه، اي حاجة راكي شابه. شكرا اولادي، سر سعادتي بوجودكم. رقم الهاتف راهي épinglاته. باش ما تعرفيش تحطي هكا من تحت، كيما هكا يقعد غير من تحت، épinglيه لهم. غادي ت épingler لكم الرقم اخت بشرى. احنا في وهران دار البيضاء عند la salle افراح الجزائر. جاتك تهبل. ما كانش جملة حبيبتي، هادو راهم باقي لي زوج حبات، راهم باقي لي زوج حبات. خاصني موديلات simples شويه. دوك نلبس لكم دروك. كيما قلت لكم ما غاديش نقدر في live واحد نلبس لكم كاع الحانوت، عندي بزاف les modèles بزاف، يعني الى قل واحد يجي ويشوف بعينيه ويشوف. هايلة مع la taille تاعك ما شاء الله. شكرا حبيبتي، الله يبارك، ربي يحفظك ويسعد قلبك ويحفظك من عين الحاسد. اسماء انت في القلب. شكرا فتحي فتحي، شكرا، ما عرفتكش بصح. شكرا حبيبتي وشكرا على الدعوة تاعك. شوفوها لاخر مره. تاع شليشه تاع. شوفوا les strass، شوفوا كي تجي منا. اللي يجوا فوق أظهر القش ولا simple. اللي يجوا على الشعر. ايه واه راه باقي هذوك، واه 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 راه باقي. لا ما يبانش. شوفوا كي تجي هو 500، ما مش عارفه اذا سقستني ولا لا. الله يبارك فيك حبيبتي. هذوك الشاليت داروا 550، 500. عيط لي، اعتذر منها، نكمل le live. واو جاتك تهبل وانتي تهبلي، ربي يحفظك. ميليسا ريتا، ربي يخليك حبيبتي. نلبس لكم موديل اخر باش ما نطولش عليكم. partagez لي le live، دعموا لي الصفحة تاعي. غادي في نهاية ال live غادي نحط cadeau اللي partagت، غادي نحط cadeau اليوم. نحط على بالي عندي وحده نعرفها باللي ت partager، واللي غادي يزيد ي partager عندي هديه اخر live. هديه. ملك راكي منورة وسلمي لي على بشرى، قولي لها مولات ال tricot rose تاع بالعباس راهي مسلمة عليك. شكرا حبيبتي، سلمى عليك، سلامك بلغ. ايا شيرات partagez لي ال live اليوم. في اخر ال live كاين هديه، هديه غادي في نهاية ال live غادي نوريها لكم les filles. ايا بزاف شابه، ربي يوفقك. شكرا حبيبتي. اللي بغات دير capture اخر مره، ها راني بصح شفت قبضوني غاية، قبضوني شحال فمي. Exposition. ايا هاكا قبضوني، قاعد شوفي ندير لكم. ايا اللي بغات دير capture دير capture. ردي لي على les serre-têtes، les serre-têtes كيما راني دايرتها شانيل. عندي شوفوا الفيرزاجي، هادو les modèles جدد الشيرات. بغيت نلبس لكم وحده وحده، صبروا تشوفوا. راني دايرتها بالمقلوب الشيرات، شوفوا كي تجي شابه. اي ان شاء الله. بزاف شباب. شوفوا هذا كيجي وشوفوا هذا كيجي. صح دوك نشوف. فاطمة les serre-têtes الاخرين اللي جبتهم تاع الفيرزاجي شوية صغار راس. شوفوا هذه كي تجي. ايوا صح. شيرات غادي نلبس لكم موديل اخر او نرجع. روعه، كل شيء فيه حلو عسل يا عسل. السومه الاخلاص. شكرا نور اليقين. الو، ça va، الحمد لله. ده البيضاء، ايام ما ديري الرومبا تاع البيضاء هو دي اللي قاعد. لا، ما ضري والو، هو دي نيشان، هو دي نيشان حتى لا الرومبا هو دي على هذا الباكي، هو دي على les cadets. سقسي على la salle افراح من تجي exactement غادي يعيطوا. هايا ما تمشي غير نيشان نيشان تتخرجي la salle افراح، ملي تجي exactement عاودي عيطي نزيد نعاودلك. واه صاي صح صح. كاش عرس، كاش عرس فاطمه. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل تاع النار. ما كاش دخلت اليوم. اليوم ما كليتش بزاف، ما عمرتهاش في الطابله. des fois كيروح الوقت تاع الماكلة ça y est، des fois كيقفز. شوفوا لي في هذا الموديل، موديل جد اكثر من رائع تاع النار. درت لهم هكا. عندك كان. شوفوا البنات هذا الموديل، السلام، الله يبارك فيك. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل روعه الشيرات، روعه. شوفوا كيجي روعه، نقول لكم اروع حاجة شابه، نقول لكم ما شاء الله عليك، زين وعقل وتواضع. شكرا حبيبتي. هايل. شحال هذا اختي؟ بعتي لي في الخاص ونجاوبك حبيبتي. شوفوا كي جاي من التحت، شوفوا البنات بيجاما مازال هو باقي حبيبات. يلا البنات بارطاجوا لي le live ال maximum. يلا البنات قلت لكم كاين في اخر ال live هديه ال partage. يلا البنات بارطاجوا لي le live. نلبس لكم هاولك فاطمة. شيرات هذا الموديل راه باقي لي حبه التالية. شوفوا البنات هذا موديل الشباب الروعة، يعني الروعة. هذا موديل راهي باقي لي حبه la taille 50 les filles. هذا الموديل راهي باقي لي la taille حبه la taille 50 les filles. باغي نسقسيكم شندير لكم cadeau، تبغوا ندير لكم بدعية ولا بيجامه؟ اي رايكم شيرات؟ اختياركم. يلا البنات هيا الخيار ليكم. شندير لكم؟ ندير لكم بيجامه ولا بدعية؟ وغدوه مازال كاين مع سليمة مفاجاة اخرى. بصح انتي شابه اللي تلبسيه يجيك. شكرا كاكي كاكي، شكرا. بدعية les cachemire مازال متوفرين؟ oui، بكم بدعية كاشمير؟ راهم 4800، راهم promotion اسبوع، يعني السبت ان شاء الله تكمل la promotion تاعهم، يولوا ل 6800 دينار. درت وحده بيجاما. هيا البنات، شنو ندير لكم cadeau اليوم؟ بصح ال partage. هيا، تبغوا بدعية ولا بيجاما؟ والبيجامات مش شابين، بيجامات مش شابين. غادي ندير لكم بيجامات مش شابين من la classe. هيا البنات، ايا بارطاجوا لي، نبغي ال partage يتفجر باش نوري لكم البيجاما. شوفوا، غادي ندير لكم زوج، نتوما تخير، غادي ندير لكم زوج بيجامات وزوج بدعيات، يعني انتي تخيري الموديل اللي بغيتي اختي، ماشي انا. اسماء، خصنا بدعيه. اللي بغات، شوفوا، ولا غادي ندير لكم بدعية ولا بيجاما، اللي تربح تختار يا بدعية يا بيجاما، وندير لكم deux modèles بيجاما و deux modèles بدعيه، ça veut dire عندك le choix. ايا، شكون يديرها لكم هادي؟ بصح تكون شابه. يا درا يا درا، وانا قشي ماشي شباب. غادي ندير لكم زوج بدعيات، تخيروا ما بين بدعية وزوج بيجامات، تخيروا ما بين بيجاما، واللي تفوز تخير يا تدي بيجاما من هادوك زوج يا تدي بدعية من هادوك زوج. هي الاختيار لها، اختيار لك سيدتي. شكون اللي يدير لكم هذا؟ يعني هذا ال cadeau كيما هاك، يعطيكم الاختيار ليكم ويخيركم ما بين بيجاما ولا بدعيه، وانتم تخيروا est-ce que تديو البيجاما والموديل اللي بغيتوه. شوفوا هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل اخر مره. هذا راه باقي لي حبه في ال 50، راني دايرت لها تخفيض، ما راهيش كيما اللي كانت السومه، يعني اللي تديها تديها بالتخفيض تاعها. هيا البنات، قشك كاع شباب، وان شاء الله نكون من الرابحين. هيا شيرات، اللي تبارطاجي بزاف ودير اعجاب بالصفحه ونعرفها بلي partage تبعت لي وطاقي لي صحاباتها، حبيباتها، بني عمها، بنات عمها، كل شيء، جوارينها، خواتاتها. ان شاء الله نربح. اللي جاك من عندك سكر، شكرا حبيبتي. ان شاء الله انا تاع ال partage ويعني تاع المسابقات، يعني مصداقيه، واللي ربحوا معايا راهم هنا في ال live يبانوا. نسيت بلوكي من عندك ترتشكي. 1800. 576. خليه. شوفوا لي هذا الموديل شيرات، هذا موديل مغربي، بدعية قفطان. شوفوا كي شابه، فيها الالوان، باش فيها les couleurs ولا نلبس لهم الى موديل؟ يعني مازال على بالي بيك حبيبتي، انا بروحي جبت عليك اليوم، راجو على بالي بلي انتي اكثر وحده اللي تبارطاجي لي، لا بغا يعني بالمسابقه ولا بلا مسابقة هذه، يعني نفتخر بيك ونقول لك شكرا حبيبتي. ما يعني انتيا ما راكيش تبارطاجي للمصلحه. شوفوا هذا فيه deux couleurs، فيه اللون الاسود واللون ال bleu اللي راني لابساته. شوفوا كي جاي، نموت عليك السومه، الله يحفظك ان شاء الله ويسترك من كل عين، وراني نبارطاجي لك. شكرا جي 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 جنات، شكرا حبيبتي. بالك تكوني باغية، بالك تبحث البيجامه اللي راكي باغيتها. يلا البنات بارطاجوا لي. هذا الموديل موديل مغربي. نحبك اختي، شكرا حبيبتي رهف، انا تاني نحبكم والله حبيباتي. حنا كاع في الدار نبغوك، نخلو كل شيء، surtout بنتي هبلوها بدعياتك. شكرا حبيبتي زياد. زيادي ليلى، شكرا حبيبتي. قبولاتي لبنتي، بنوتي، هذيك بنوتي. هذاك داير 19. شوفوا هذا الموديل كيجي، يجي شباب الشيرات، تجي رشمه مخدومة وما في الظهر، normalement فيه الرشمه. شوفوا الرشمه تاعها في الظهر. هذا متوفر بلونين، يعني اللون ال bleu واللون الاسود. نحبك اختي في الله وتعجبيني بزاف، شكرا راها، ربي يخليك حبيبتي. والله انا تاني نموت عليكم عميراتي، بيكم انتم نوصل وبيكم انتم نهود. يلا البنات غادي نلبس لكم موديل اخر. توصلك هي من الان للكات deux ولا trois، واه ماما 44 deux. ماشي كبيرة، لا ماشي كبيرة، ماشي كبيرة، لا ما كانش، trois ماشي كبيرة. ما كديري عند الدوار واش ما شتي جو cintré، وما شتي جو cintré. شوفوا لي هذا الموديل ثاني، هذا الموديل راهي بقيت لي حبه. شوفوا كي يجي هذا ثاني، كان فيه les couleurs او كملوا لي، بقات لي هذه ال bleu nuit. شوفوا كي يجي شباب بزاف الشيرات. هذه تاعي قفطان، يعني قفطان بدعية. شوفوا كي يلتبس، شوفوا كي يجي الرشمه تاعه كي تجي، ومغربي 100%. يعني شحال هي لقبه نبارطاجو لك اختي، نبارطاجها ها بارطاجي حبيبتي، وقولي ما بارطاجيش خاطرش راكي مع يعني مع les concurrences، يعني كل وحده واش غادي تقدر تبارطاجي. يعني انا ما غاديش نعرف الاخرين شحال غادي بارطاجيو، اللي نلقاها مبارطاجيه اكثر عدد يعني ممكن في الجروبات في الاخر ان انا ربحها. يلا البنات وين راكم؟ راني نشوف ال live يهود، راه عيان ال partage راه عيان ال partage. حبيبتي فاطمة طيحي هذه. انا يهود ال live وحده يجي رباح ابراهيم، جيتي وما قيمناكش حبيبتي؟ وين جيتي عمري؟ الحمد لله حنايا عندنا les clientes تاعنا يشهدوا بينا بالنزاهه، غير روحي الحمد لله حبيبتي. وين جيتي وما قيمناكش عمري؟ بالك كان عندنا الغاشي، بالك كانت عندنا les clientes يعيطوا في التليفون، بالك كيما انت بغيتي يقيموك نقيموا واحد اخرين. بارطاجيت في 120 groupe. ام اولادي ربي يبارك فيك السومه ويعطيك على حساب نيتك. شكرا راجو. بارطاجيت في 71، الاخرى قالت لي 120. هيا راهي فايتاتك زيدي. هيا ديروا. شوية وتعاودي لي تشوفي. شوفوا هذا الموديل، الصدق والمصداقية عند بوتيك ملك. شكرا راجو، شكرا حبيبتي. شوفوا هذا الموديل، هذا الموديل متوفر في لونين، شيرات قطيفة الهواء. شيرات راه يبان لكم، شوفي طفي فاطمة. ايه. طفي، راه يبان الشيرات، راه يبان باش يبان. s'il vous plaît prix، بعتي لي الموديل تاع بس بزاف les modèles، بعتي لي ونقول لك ال prix. شحال سومه اختي ام عز الدين؟ فاطمة طفيتي كل شيء يا درا، راه يبان لكم. شوفي هكا راه يبان غاية. بارطاجي تسحب. شكرا حبيبتي رهف، شكرا شكرا، ربي يخليك. بدلت هكا نطفيه هكا. يلا راه يبان لكم الشيرات. ورينا les sabots، دوك نوري لكم حبوباتي les sabots. شوفوا هذا الموديل، هذا الموديل شباب، هذا قطيفة الهواء اللي فيه هذا كمل ودخلته وكمل ودخلته تال عجبهم les clientes، عاود وفرته لكم. باش راح نديرها خويا الزوجة. لا، تحية من واد ريو، شكرا فاروك، شكرا. شوفوا la deuxième تاعها هذه، يعني ال couleur الاولى جاية بال jaune والزوجة جاية بالموف. شوفوا شوفوا الشيرات شباب بزاف تاع قطيفة الهواء، شباب بزاف الشيرات. ورينا البيجامات، غادي ندخل لكم في بيجامات top de top روعه. غادي نلبس لكم قولي غير حبه تاع بدعيات. شيرات ديروا لي capture، عاودي شعلي الضو راك تباني flou هكا. لا هكا قالوا لي. وراه يبان كلشي شباب وانتي رائعة واللي تلبسيه يجي عليك. شكرا حبيبتي، اولادي سر سعادتي، شكرا. نعربن حبيبتي، ماشي نبيع par facilité، نعربن يعني الا راكي باغية موديل نعربنه لك، عندك délai تاع un mois وتخرجيه، تفيرسي فيه تخليه وكي تكمليه تخرجي حبيبتي. شحال فيها les tailles؟ من 42 حتى 48، يعني نفسها 42. صاي هكا مليح. غادي نلبس لكم موديل اخر او نرجع حبيبتي. شوفوا لي الشيرات، هذا الموديل موديل جد رائع، عجبني بزاف، هبلني انا. البنات وين راكم؟ جاي خير من سليمة، فهمتش شحال راه؟ شوفوا هذا الموديل الشيرات. هو دوا. شابه بزاف هذه، عجبتني. انا كنت اللبسه. في اللبسه تبان. هم الصابون اللي راني لابسته ما عيانيش. واخويا تاع بوتيك مالك، بوتيك مالك معاك خويا. ما شاء الله، هذه روعه. بغيتينا ما نرقدوش اليوم. لا اختي ترقدي انت اللي شبح حنونه، ربي يحفظك. راها شكرا حبيبتي. عيني يا عوارو قالت لي. هذا الموديل شيرات شباب بزاف. شوفوا كي جاي، كنت حاقراته صح كي لبسته. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. signal، شوفوا هذا يعني في الرشمه الزوجة ال V الاخر rond، وهذا الرشمه الزوجة. الله يبارك فيك حبيباتي. ال signal كي يكون يحبس ال signal، خليني signaler نعطيهم حرقه في داك الصباع. ولا قرده قرد. شكرا راجو، شكرا حبيبتي. يلا البنات، عجبكم الموديل ولا لا؟ علاش راكي تدعي وعلاه اللي راهي signaler، اللي راهي signaler راني ندعي عليه. معليش مانيش ندعي عليكم لي في حاشا شي وحدي. لا ما بنتيش، لا ما تبانش، قالت لي تاع بلاستيك. لا راني اختي ديري سومه مليحة تعيشي، راني دايرتها هاو دير واحد حساب. كلشي شباب. شكرا حبيبتي. شيرا تشوفوا هذا الموديل كي جاي، عودته لكم باش تشوفوه غاية. شوفوا الظهر تاعه. سلام، كي راكي؟ ça va؟ عاش من شافك. الله يسلمك. كي غايبة؟ ça va؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. شفتوا هذا الموديل اللي فيه كيجي الظهر تاعه يجي بيرزاجي. واحدة من هذه تاع فيها الريش. يلا ديري لي capture تاع les modèles. شوفي لا تاعها 46 normalement تجيها هي 46. نلبس لكم موديل اخر ونرجع غادي نهود لكم هكا les filles les clientes تاعي غير ما تفوتوش. بصح ديري لي capture اختي، ها الا بغيت نشوف الموديل نقول لك لا عندي ولا ما عنديش. انا جبت ما نعرف الموديل تاع الا نشوفك. هيا واو نديرو التوصيل. Justement دخلي la page نتاعنا مدام وشوفي les modèles اللي راهم ملبوسين ورسي لي في ال page تاعنا باش نجاوبك. وانا كاين تاع السنانات، قلت لك quatre، كاين trois، كاين quatre. هيا فوتي. هات هات لبسها. هيا فوتي. ما لقيتيش؟ فوتي. فوتي مدام. فوتي. واه شريتي. باش ما تبانيش. هيا صح. طيب باش نحبس les filles. شو غادي نقول لكم؟ شوفوا هذه اخر قطعه ونختم ال live بعد نص ساعه. ما نعاودش نكمل، يعني غادي ما نجمش ما. من بعد نواصل لكم les pyjamas اللي غادي نديرهم لكم. عندي كاع les Messenger. قولي في هذا الموديل. جيك جيك. شوفي، غادي نرسل لك message numéro درتي لي. شوفوا هذا الموديل شيرات، شوفوا كي جاي. لا راكم تشوفوا. ما داريش عاد تلبسي. شيرات، غادي نقطع تلايمو وان شاء الله ال partage اكثر من هذا. غادي نولي بعد قليل.